لك السلام يا أبي، نكتب لك المؤدب. ربيتني علمتني كل جميل طيب، لك السلام يا أبي، لك السلام يا أبي، من طفلك المهذب. ربيتني علمتني كل جميل طيب، لك السلام يا أبي. وكم جلست بجانبي تقرأ لي في الكتب، وإن طلبت حاجتك أجبت أنت مطلبي، وإن طلبت حاجتك أجبت أنت مطلبي. يا ربي بارك لي أبي، يا